السلام عليكم. بالنسبة لهذه الحصة غنشوفوا شنو هو الفرق ما بين الماكس والمين، امتى غنخدم بكل حالة وامتى غنخدم بالحالة ديال لابسونس ديال الكونترينت. اول حاجة عرفنا بان البروديكتور لوبجيكتيف ديالو هو الماكسيموم دو بروفي، ماكسيموم دو بروفي. وعارف بان البروفي شنو تساوي؟ البروفي تساوي لو بري فوا الكونتيتي ناقص الكو توتال. يعني هذا الماكسيموم دو بروفيت يتكون من دو بارتي، اما من الكونتيتي اما من الكو توتال. يعني عندي جوج ديال الحلول الا بغيت نماكسيميزي البروفي. الحل الاول يقتضي الماكس دو كونتيتي، حيت الا زدت في الكونتيتي غادي ياثر لي على البروفي، غيتزاد البروفي. الحل الثاني هو هو المينيموم، هو المينيموم ديال الكو توتال. يعني هاد البروديكتور اللي بغى يماكسيميزي البروفي عنده جوج حلول، اما يماكسيميزي الكونتيتي اما يمينيميزي لو كو توتال. ولكن على حساب السيتياسيون ديال ليكسيرسيس باش نعرف امتى غنخدم، امتى غنخدم بالماكس امتى غنخدم بالمين. هنا اذا كان عندي المشكل يعني كونترينت دو بيدجي، اذا كان عندي المشكل ديال كونترينت دو بيدجي، يعني هاد البروديكتور يعني عنده المشكل في الفلوس. يعني باش غنخدم الماكسيموم دو كونتيتي. اكزومبل تنقرا في التمرين، يعني le producteur ne peut dépenser plus de exemple de 4000 dirhams. 4000 درهم. يعني اشنو تيعني هذا المعطى؟ تيعني بان البروديكتور ما يقدرش يفوت 4000 درهم، يعني عنده مشكل في الكو توتال، ما يقدرش يخسر اكثر من 4000 درهم. ولا تيقول لي لو بروديكتور a une enveloppe financière de exemple 5000 dirhams. يعني هذا البروديكتور عنده غير 5000 درهم في راس ماله، ما يقدرش يفوت 5000 درهم. يعني كيفاش نخدم هنا البروغرام؟ نخدمو على هذا الشكل. يعني الماكس دو كونتيتي ياك، اللي هي تتكون عندي كيو كا ال تساوي اكزومبل لا فونكسيون اللي عندي هي ا كا اس الفا ال اس بيتا. سو كونترينت ديال الكو توتال اللي هي تساوي دبليو ال زائد ار كا. بالنسبه ل يعني بالنسبه للكو توتال تيكون معطيني، بالنسبه لدبليو تتكون معطياني، بالنسبه لار تتكون معطياني. يعني هادو دي كونستانت تيكون. بحال ليكزومبل في المثال الاول عندي الكو توتال هو 4000، والمثال في المثال الثاني الكو توتال هو 5000. كيفاش نكتب لا فونكسيون ديال لاغرانج؟ لا فونكسيون ديال لاغرانج نكتبها على هذا الشكل: ال كا لامدا تتساوي، يعني تنكتب المتغير اللي عندي هو ا كا اس الفا ال اس بيتا، يعني هي الفونكسيون زائد لامدا عامل لا كونترينت اللي عندي. لا كونترينت شناهي؟ هي الكو توتال ناقص دبليو ال ناقص ار كا. هذه هي الفونكسيون ديال لاغرانج في الحاله ديال الماكس. نجيو دابا للمين. بالنسبه للمين، يعني اشنو غيدير البروديكتور؟ غادي يمينيميزي لو كو توتال، غينقص من الكو. ولكن امتى غينقص من الكو؟ فاش غيكون عنده المشكل؟ فاش يعني المشكل في لا كونتيتي. يعني تيقول لي بان لو بروديكتور ne peut يقول لي écouler ولا produire plus de 5 exemple 500 unités. ولا تيجي تيقول لي بان l'entreprise l'entreprise doit doit respecter un quota de
اكزومبل 1000 unité par mois. يعني تيجي تيقول لي بان هاد لونتربريز خاصها تحترم واحد النسبه ما تفوتهاش، اللي هي 1000 unité par mois. هنا باش غادي غنخدم بالبروغرام ديال الكونسوماتور، غيتكتب على شكل مين ديال الكو توتال، ياك، تساوي دائما دبليو ال زائد ار كا سو كونترانت، يعني تحت اكراه شناهو لا كونتيتي برودويت. وشنو هي لا كونتيتي برودويت؟ كيو بار راه هي اللي تتكون معطياني في المعطيات ديال التمرين، تساوي ك ا ك اس الفا ال اس بيتا، لا فونكسيون اللي معطياني. فهم؟ يعني هنا اشنو تنجي تنكتب لا فونكسيون ديال لاغرانج اللي هي ال ك لامدا. اشنو غتساوي ليا في هاد الحاله؟ تنكتب المتغير اللي عندي. المتغير هنا هو الكو توتال اللي هو دبليو ال زائد ار كا زائد لامدا. يعني دائما لامدا تيكون عامل لا كونترينت اللي عندي. لا كونترينت هنا هي هاد لا فونكسيون اللي عندي ا كا اس الفا ال اس بيتا. مفهوم؟ يعني هذا هو الفرق ما بين المين والماكس. وكاينه واحد الحاله تتسمى لابسونس ديال الكونترينت، absence de contrainte. انتبهوا لهاد الحالة. absence ديال الكونترينت هي فاش يكون في التمرين ما عاطيني حتى كونترينت، ما قالش ليا كاع بان البروديكتور عنده مشكل في الكونتيتي، ما قالش ليا كاع بان البروديكتور عنده مشكل في الكو توتال. كيفاش نخدم بهاد لابسونس ديال الكونترينت؟ لابسونس ديال الكونترينت يعني ماكس يعني ديال دو بروفي. يعني عندي هنا ماكس بروفي شنو تيساوي؟ تنكتب ليكواسيون ديريكت. عندي هي بي فوا كيو، ياك، ناقص كو توتال اللي هي دبليو ال ناقص ار كا. بالنسبه لدبليو كونستانت تتكون معطياني، ار كونستانت تتكون معطياني، ياك، وتنخدم. بالنسبه لكي هي لا فونكسيون، هذه هي الفونكسيون اللي تتكون معطياني، وتنخدم ديريكتومون كونديسيون بروميير اوردر تنساليهم كونديسيون دو سكوند اوردر. يعني هنا ما عنديش لامدا في هاد لابسونس ديال الكونترينت. عندي واحد الحاله خاصه هنا، عافاكم انتبهوا معايا في الامتحان، يعني كا بارتيكولي. تيقول لي في المعطيات ديال التمرين اكزومبل لا تكنولوجي utilisée de cette entreprise est présentée par la fonction exemple Q K L تساوي K أس واحد على جوج L أس واحد على جوج. مفهوم؟ تيقول لي هنا لو chiffre d'affaires de cette entreprise égale à exemple 120 000 unités monétaires، الدرهم ولا الأورو. alors que le prix unitaire égale à exemple à 50 unités monétaires. هنا ما تنعرفش واش نخدم بالمين ولا بالماكس.
الا بغيت نعرف خاصني نكون فاهم صافي، حيت كاين اللي غير تيشوف اونيتي مونيتير تيقول اجي نخدم بالماكس، راه المشكل عند هذا البروديكتور عنده مشكل في الفلوس. لا، اشنا هو الشيفر دافير؟ الشيفر دافير اتيغال شنو؟ اتيغال لو بري فوا الكونتيتي فوندو. الوغ الكونتيتي شنو تتساوي؟ كونتيتي تساوي الشيفر دافير على لو بري. يعني الشيفر دافير هنا هي 120,000، هي 120,000 على 50 اونيتي مونيتير. غادي نحسبها نشوف شحال تتجيب. يعني 120,000 مقسومة على 50 تساوي عندك إلا قسمنا 100,000، إلا قسمنا 100,000 على 50 غتساوي 2000. عاد شو بقات 20,000 على 50 هي 200، يعني تتساوي 2200. اشنو تتعني؟ تتعني بأن البروديكتور ما يقدرش يفوت 2200 اونيتي، يعني برودكسيون ما يقدرش يفوت 2200 اونيتي في البرودكسيون. يعني فاش عنده المشكل؟ عنده المشكل في لا برودكسيون. يعني كيفاش غادي نكتب لا فونكسيون؟ لا فونكسيون غنكتبها على هاد الشكل، يعني ماكس يعني عنده مشكل في البرودكسيون. لاش غيلجأ هاد البروديكتور؟ غيلجأ يعني المين ديال الكو توتال اللي هو تتساوي دبليو ال زائد ار كا، ياك سو كونترانت ديالاش ديال الكونتيتي اللي هي كيو بار تساوي، ياك لا فونكسيون اللي عندي هي كا أس واحد على جوج ال أس واحد على جوج كيو بار، تنعوضها بشحال؟ 2200. يعني ان هذا البروديكتور ما يقدرش يفوت 2200 اونيتي في لا برودكسيون. ونتمنى يكون خير، وبالنسبه لاي سؤال مرحبا بكم.